عسلامة توانسة، يا محلاكم يا مزيانين يا مسبسبين يا مزطلين، والله توحشتكم برشا. شو نقول لكم، راني نبكي عليكم، راكم شعمل فيكم السبسي؟ قول لي شعمل فيكم السبسي؟ شعملت في الشعب التونسي يا سبسي؟ تتصور الزطلة ولا تحق من حقوق الإنسان؟ الزطلة ولا تحق من حقوق الإنسان معناه أي واحد ياخذ زطلة ما عنده ما يمشي، ما عنده ما يتعاقب. Donc dépénaliser, la loi va être supprimée. شعملت في الشعب التونسي يا سبسي؟ هذا الشعب المسلم، هذا الشعب المزيان، هذا الشعب الكرم والجود، هذا الشعب الأخلاق الحميدة. شعملت في السبسي؟ شعملت فيه الشعب التونسي يا سبسي؟ شكون كيفك يا سبسي؟ راك ظهرت عبقرية، لقيت الحل، وجدت الحل للأزمة الاقتصادية، وجدت الحل للأزمة الاقتصادية والبطالة. ما عاد حتى أزمة اقتصادية، خذوا الزطلة تنساو المشاكل الكل، خذوا الزطلة تنساو البطالة الكل. Donc الحل inespéré للأزمة الاقتصادية، حتى في أوروبا ما لقيناش حل كيف هذا. تتصور عندكم عجوز عبقرية في البلاد. شكون كيفك يا سبسي؟ المشاكل الكل تتحل بالزطلة. ما لقيت شغل؟ زطل يا حبيبي. ما نجحت في البكالوريا؟ زطل يا حبيب ماما. ما لقيت باش تعرس؟ تهرس بالزطلة. ما لقيت باش تشري الدواء؟ خذ الزطلة في بلاصة الدواء. ما لقيت باش تتعشى؟ كول الزطلة. ما في بالكمش الزطلة عندها برشا فوائد، برشا فوائد. الزطلة تنجم حتى تعوض الدواء. أي عندك وجعة راس، عندك صداع راس في راسك، خذ الزطلة تتفرهد بها. عندك مشكل dépression، اختك عندها dépression خلاها خطيبها با اعطاها الزطلة باش ترقدها. ولدك مطهر توجع فيه، اعطيه الزطلة باش يتهنى. الزطلة فيها فوائد كبيرة. علاش السبسي خلاكم معناها تزطلوا بدون معناه بدون موانع وبدون interdiction، وبالطبيعه تاخذوا زطلة كيما تحبوا وحتى حد ما يمشي للحبس. بالله قولوا لي شكون ولد الكلب هذا بني صهيون انا دبر عليه الدباره؟ شكون دبر عليه الدباره؟ الزطلة ولات dépénalisée، dépénalisée معناها تزطل كيما تحب حتى حد ما يكلمك ويتهنى. عندها فوائد كبيرة الزطلة، تحل المشاكل الكل، كل المشاكل محلولة. الزطلة كلها فوائد. يا ناري يا ناري يا ناري، يا حبيني يا حبيني يا حبيني، شعملت في السب، شعملت في الشعب التونسي يا سبسي يا سبسي يا سبسي يا ابو سبسوب يا سبسي يا سبسي يا ابو صهيون يا سبسي يا ابو صهيون. بالطبيعة يا توانسة انا معاكم، بالطبيعة باش تقولوا لي وهذوك الجماعه اللي قاعدين في les commentaires complètement déplacés négatifs، je les emmerde tous, mais vraiment je les emmerde tous. بالطبيعه اللي عجبو الفيديو يجيني للقناه نتاعي امل بان شانيل ويعمل like ويعمل s'abonner. وبالطبيعه مازال القدام، مازال القدام باش نحفلكم برشا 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 فيديوهات يقتلوا. ما تنساوش تعملوا like و abonner. وبالطبيعه يا سبسوب رد بالك على الشعب التونسي quand même، امانه في يديك. ايه عبد اللطيف ماشي للسوق، ما تنساش 100 جرام زطله باش نعديوها بالتاي، هاي معاها شويه كاكاويه زاد. اصل الزين في العين.